Run, run, don't stop running. Don't stop running. Don't stop running. Don't stop running. هذا انا، وهنا قررت نطير لاول مرة في حياتي. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. في هذا الفيديو صاروا احداث غريبة ما كنتش متوقعها. واحد روح عيط لي غاد، مش عارف على وين عليه. شوف العواد، شوف العواد، شوف العواد، هربوا هربوا. رجلي راهم يصطفقوا. والله غير راهم يجروا 200. Let's go. فقبل كل شيء خلونا نرجع بالماضي ونقول لكم كيفاش وصلت هنا. السلام عليكم، انا كايجي، واخر مرة شفتوني فيها كانت قبل عامين كي خرجت من الجزائر. والصراحة الخدمة الفترة الاخرى كانت بزاف، فقررت اني ندير pause لكلش، نرفد قشي، نرفد passeport، ونسافر ونستكشف ونشوف واش ممكن انه يصرى لي. السلام خوتي، وصلت لل chambre تاعي. بسم الله، توكلت عليك على الله. والله غير شابه ال chambre، بصح صغيرة شوية. cartable قتلني، وزن 60 كيلو. Nice. هنا كاين تواليت، خلونا نشوفه. دوش باب في كل شبيه. المشكل الوحيد انه ما فيش شفاطه يا جماعة تاع الماء، هذا هو المشكل الوحيد تاعو. اما الصور الاخرين قاع بيه، حاشاكم طبعا. والله غير منظر شباب هنا يا جماعة، كاين la police، كاين street wear، كاين بصح دوكا راني باغي نرقد يا جماعة، صح راني باغي نرقد. اللقاء. اوب، صباح الخير يا جماعة، هذا وين نضت، راهي 6 الصباح، راهي الظلمة. اليوم check out تاعي على 12، ودوك شوية راح نقلع نروح المدينة الزوجة اللي فيها الثلج وكذا. كاينه عفسه لاحظتها في ذي المدينة، انه فيها العنصرية ضد العرب شوية، كاع مزيرين وجيهم، سما الناس اللي هنا الصراحة ما عجبونيش، راكم معايا. المهم انا نظن هذه الصوالح كاينين غير في العاصمة برك، دوك نروح دوك الولايات واحد اخرين اللي ماهمش العاصمة تاعهم، راح نلقاو ناس خير فماكم معايا. يا جماعة وانا نتمشى في تبليسي normal، وصلت l'hôtel تاعي بالغلطه، شغل درت 360 complet بلا ما نعرف، لقيت الطوموبيل تاعي هنايا مقاريه. دوك ندخلوا l'hôtel تاعهم ونشوفوا اذا كاين قهوة ولا لا. والطوموبيل هذه يا جماعة اللي راح تنقلوا فيها في الفيديو complet. المهم نروح نخمل قشي، نص قهوة، يا ربي راهي فاتحة. الحمد لله حمدا كثيرا. المهم يا جماعة دوكا رانا في السطح تاع l'hôtel اللي ساكن فيه، المنظر بزاف شباب هنا يفتح النفس كما يقول لك يا جماعة. قبل ما نروحوا المدينة الزوجة يا جماعة، باغي ننصحكم بعفسه. جميع واحد راه يشوف هذا الفيديو يا جماعة ويقدر انه يخرج من l'entourage اللي هو عايش فيه، يخرج يا جماعة. ماشي نقول خرج من البلاد ولا خرج من عفسه، خرج برك من l'entourage اللي انت عايش فيه. حتى لو انت ساكن في l'Europe، حاول تخرج من الدار اللي انت ساكن فيها ولا من l'entourage اللي انت ساكن فيه والناس اللي كبرت معاهم. لانه كي تخرج يا جماعة من l'entourage اللي كنت كابر فيه، راح تتعلم بزاف صوالح، راح تكتشف روحك، راح تعرف الصوالح اللي انت تبغيهم. مثلا l'entourage تاعك كامل يأيد بلي القراية مليحة ولا انك تقرا وتولي طبيب هذه افضل حاجة ممكن تديرها، وانت داخليا راك باغي تلعب بالو ولا باغي تولي رسام. هكا معايا، ما كاش كيفاش تقنعهم بلي السلام عليكم باغي نولي رسام ولا باغي نلعب بالو ولا باغي مش عارف انا نصور فيديوهات. مثلا انا يا جماعة ما كنت نشوف روحي الطريق من القراية، راكم معايا، فغير جبت الباك حبست قرايه وبديت ندير يوتيوب مونتاج هذا الصوالح. بصح وقتها كي حبست القراية ما كاش كيفاش تقنع l'entourage تاعك بلي السلام عليكم انا حبست قرايه على جال باش نصور روحي ونهضر مع الكاميرا وحدي. يشوفوها حاجة تافهة وما تلومهمش، لانه صح اليوتيوب عفسه مش متعارف عليها في l'entourage تاعنا ولا عفسه كيما هكايا، والبلاصه اللي كنت ساكن فيها انا تحديدا مش متعارف انه اليوتيوب قادر توصل به البلاصة ولا الفيديوهات قادر توصل بهم بلاصة. سما راح يقولوا لك شك تتبهلل، شك تخلط، شك تدير. بصح انت الوحيد اللي تكون تشوف في ذيك العفسة بلي اودي انا محمد نقدر ندير عفسه من اليوتيوب ولا نقدر ندير عفسه من المونتاج ولا نقدر ندير عفسه من هذا الصوالح، لان هذه العفسة اللي نبغيها. راكم معايا. والعفسه الاخيرة يا جماعة، ما تخلوا حتى واحد يطيحكم ولا ما تخلوا حتى واحد ينقص من قيمتكم، وديروا العفسة اللي تبغوها بشرط ان تكون في حدود الله، يعني ما تروحش تولي لي رقاصه ولا عفسه كيما هكايا. المهم يا جماعة دوك انا نروح نخمل قشي، نرفد الطوموبيل ونروح المدينة الجاية. المهم يا جماعة دوك وصلنا المدينة الزوجة اللي فيها الثلوج وكاع. يا جماعة الطريق تاعهم عيانه بزاف للسوق، طريقه مرنكه. ها شوف ددف ددف ددف، ما راني نسوق شوية شوية على جبل ما نقلبوش. Going down. يا جماعة الكاميرا داتها، جيت ندير منظر والكاميرا داتها ذي. يا رب الكاميرا ترجع، يا رب الكاميرا ترجع. هذا اللي حاب يدير سينات يصير له هكا. الكاميرا راحت، الكاميرا راحت، شكوبي حتى التليفون مش قابضها. الحمد لله. هذا اللي يلعب يدير سينات يا جماعة والكاميرا تاعو تهرب. مش عارف شو صورت لكم، مش عارف شو شفتوا انتم، بصح. وصلنا هنا يا جماعه، هذه البلاصة اللي راح نتزلجوا فيها اليوم. انا اساسا جيت ذي بلاد، اكثر حاجة متحمس لها هي التزلج، لاني ملي كنت صغير وانا نتزلج، تعلمت نتزلج وانا صغير. واخر مرة تزلجت كانت قبل عامين في الشريعه، كي كنت في الجزائر المرة الاخرى. وذي المرة راني جاي نتزلج في جبل طالع بزاف، راح نطلع ذوك جبول الفوق وننزل. هي صح الهيئة تبين لكم بلي ما نعرفش نتزلج ولا، بصح ترى يا جماعة ملي كنت صغير وانا نتزلج. استمتعوا، هذا اللي نقولها لكم، نقول لكم حاجة واحدة برك، استمتعوا. قلبنا. Wait, wait. شوية ونرجع نموف ذا السيف يا جماعة. Body pressure on the front. Okay. And make the brake. Go. Look at her. There we go. بالعانة والله ما نزيد اللعب. اكتشفت باللي خاطيني تزلج، هذه اخر مرة راح نتزلج فيها. طايح تقول ندير الفعاليات كيما ذوك الاوروبيين وقال راح نتزلج، انا خاطيني ذا الصوالح يا جماعة. المهم السيد شعره دخلت في يدي الحديدة، دخلتها فيه ماشي شوية، دخلتها فيه تقمت له الفيستا، كون حرك شوية كون مات. السيد كافر سمحت وشهد بس. What do you think of my ski? It's good in the camera here. Yeah, of course. It's very, very good. Thank you, thank you. Look at these mountains. Yeah. It's not open at this time, but you can't go there. Yeah. You can. This is built for me. I know I can go from there. This is easy here. Yeah. It's easy. Yeah. For you it's nothing. هي تشوف الجانب المشرق انه ما كانش جانب مشرق، بصح ال coach قال لي تعرف تزلج، اش جابني هنايا؟ طايح كيما les Européens بحال اللي جربوا تجارب جدد وكذايا، انا غير تاع طعام وسقيا. اي كل واحد يروح لدارهم، هيا روح. اي سمعوني، نساو الصرا قبل شوية، نساو شغل ما شفتوا والو. دركا واش ندير؟ نرفد الموطو تاع الجليد ونطلع على الجبل ونشوفوا المناظر هنا. يا جماعة وصلنا لقمة الجبل والمنظر هنايا حاجة ربانية، بسم الله ما شاء الله. خلاص درت العفسة اللي نحوس عليها، انا طلعت الجبل تاع الثلج وصورت من الفوق، حققت احلامي. دوك نقلب قلب وقت اخرى، انا نقلب بهنا، نقلب في التزلج، نقلب في كل بلاصة، دوك شوية نقلب بالموطو فان. دوكا قررت ندير اكثر حاجة نخاف منها في حياتي، كواحد عنده فوبيا المرتفعات، قررت ندير طيران شراعي. جماعة راح نجرب طيران شراعي دوك. When I told you, you must run like a horse, bro. Okay. Then I jump or no need? Not jump, only run. Okay. قال لك نقول لك جري جري like a horse، جري كيما العود. ما يعرفنيش محل العود. شوفوا روح هنا يجهز في العدد الطيران. Parachute. Yes. Too much fast run. هو باغيني، شوفوا وراها يا جماعة، راه باغيني نروح نتمشى فما، impossible، مستحيل، راه باغيني نجي نتمشى فما. Can you come here? It's scary. Can you come? What? It's scary there. I can, Bro, you must run. but not from. Okay. From, bro, come. If you scary here, bro, you cannot fly, bro. Okay, I'm coming. Okay. Bro, you must run, bro. Yeah, I will run, but hold me. What? You want? Ah, I have this. I don't have nothing. What? What you need to have? Who will hold me? I run without nothing. Bro, no, with me. But Okay. if you scared, walk here, bro. Yeah, don't worry. Don't worry. Yeah, I will go with you. When I have this, I'm good. جماعة راني خايف ندمت. رجلي راهم يستفقوا. عندي خوف المرتفعات يا زلمة. Yes. Are you sure? Yeah. 100%? Yeah. بسم الله، أشهد أن لا إله إلا الله، ميدي، أشهد أن ميدي. رسول الله. I go? No, Okay, not you. We need help a lot. وباغيين نروح نجري في ذي الطيحة يا جماعة. بسم الله. Little bit back. Okay. Okay. 1, 2, 2, 3. Run. Run, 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 run. Run. Don't stop running. Don't stop running. Don't stop running. Don't stop running. Good job. اوه اوه ترى يلعب بيا. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. اوه يا جماعة والله غير تحس روحك سحرك عايش يا جماعة، ما اقدرش اوصف لكم الشعور، الخوف مع الفرحة مع الدوبامين طالع مع مش عارف واش كاين، مع جمال المناظر، مع اني حاسس بلي ذي النهاية تاعي. شفت هذيك كما يقول لك يا جماعة 7 ثواني قبل ما تموت تشوف فيها كلش، راني شفتها يا جماعة. شوف راهو يضرب بيا 360 دوكا، راهو يسوق. والله يا جماعة اللي مازال ما يدير abonner و j'aime بحق. Please subscribe with يا this channel. What's your name? كايجي. Taiji. Yeah. And what's your channel name? Yeah, Kaiji, the same name. Ah. Yeah يا جماعة، على بالك بلي راني فوق 10 دقائق في السماء، طولت. لو شوفوا المنظر يا جماعة، شوفوا شاني شفت تحت، شوف شاني شوف. دوك النزلة، يا ربي نوصلوا بسلامة، يا ربي ما يصرى لي والو. لا. Silas, careful! Ah, سيجنو. Okay، وصلنا وصلنا. اوه، الحمد لله وصلنا. اوب، we land، نزلنا. جماعة، جسمي complet راه يرجف. شوف النزلة، شوف النزلة برك، تنزل كيما كان يا جماعة. انا حك لي قاع رجلي في الارض. والله يا جماعة من افضل التجارب اللي سيتها في حياتي. هل راح نعاودها؟ غالبا لا، لانها تخوف. قلبي شوية يحبس، والله غير قلبي شوية يحبس. حتى كي هبطنا قاعد نرجف، قاعد نرجف كيما هكا، شغل رجلي يرجفوا، كل شيء يرجفوا. ها، how is it? Good. Time you can make it alone, bro. I don't think so. Buy equipment and fly. How many years you been doing this? Bro, 10 days, bro. What do you mean? You should told me that before. 8 years. Thank you very much. You're welcome. السلام عليكم. بعد ما درت طيران شراعي البارح وتقلبت وصرا فيا اللي صرا، بدلت المدينه. دوك راني بعيد تقريبا ساعة على المدينة الاولى، ودوك يا جماعة راني في l'hôtel. جيت البارح درت check-in، رقدت ونضت، ودوك راني هنا برا l'hôtel في السطح. هذه الاجازة صح كنت مستحقها يا جماعه، لانه الفترة الاخرى كانت complet خدمة خدمة خدمه. تسمى هذه المرة قلت لازم ندي اجازه، نصفي عقلي، نصفي تخمامي، نشوف الصوالح اللي نديرهم واللي ما نديرهمش، ومنها تستمتع يعني بشكل عام. يا جماعه، باغي نوضح نقطة بخصوص الخدمه. ماشي لازم تخرج من الجزائر باش تلقى خدمة ولا دير دخل مليح ولا انا ماشي نبين لكم بلي كي خرجت من الجزائر ولا عندي دخل مليح. يا جماعه، ملي كنت في الجزائر وانايا خدامك معايا، ملي كنت في الجزائر وكان دخلي مليح. تسمى العقلية هذيك تاع لازم نخرج من الجزائر ولا نخرج l'Europe باش نلقى خدمة وباش ندير رزق، هذيك ما كاش منها يا جماعه. الرزق موجود في كل بلاصه. اهم حاجة ركز عليها انك تكون الخدمة اللي تخدمها ولا الخدمة اللي تبغيها تكون شغل في حدود الدين، تكون مطابقه للشرع، ماهيش حرام، دخل حلالي. وقتها يا جماعة ما تسمع بحتى واحد، دير الخدمة اللي تبغيها واخدم. وجماعه ما دامكم صغار ما تكبروش على الخدمه، لانه الخدمة ما عندهاش علاقة بالعمر. خدم وانت صغير، ما دام عندك عقلك شغل فت 15 وعقلك كبر شوية وليت مسؤول، خدم يا جماعه، وما تكبرش على الخدمة مهما كان المبلغ تاعها. انا نقول لك في البداية خدم باش تخدم، باش تتعلم، باش دي expérience، باش تشد الدراهم في يدك، باش تعرف الدراهم كيف يجوا. ماشي jamais خدمت في حياتك بعد تقول لازم نخرج من الجزائر باش ندير دراهم ولا كذايا ولا اللعنة راهي في الجزائر. البلاصة ما عندهاش علاقة بالرزق، الرزق راه مكتوب في كل بلاصة يا جماعة. تسمى يا جماعة اذا باغي دير كاش عفسه في حياتك ولا باغي توصل كاش بلاصة ولا باغي دير اي عفسه، خدم وصلها بيدك، ما تقرا حتى الواحد يدير لك. دوكا راح نخرج ندور في الزقاق تاعهم ونجرب الاكل الشعبي تاعهم ولا اكل الشوارع تاعهم في المدينة اللي اني فيها، سموها كازابجي. ويلا بينا نروحوا مع بعض، بسم الله. المدينة هذه ما تبانش بلي مدينة سياحية بزاف، لانه كما كنت تشوفوا بلايص كاع مكسرين، مش عارف انايا جاية شغل قرية ساكنين فيها غير locals. تسمى كي نسافر نروح البلايص هذو اللي يعيش فيها locals تحس روحك صح شغل عشت تجربه صح، ولا تشوف شغل ثقافات مختلفة والناس كيف عايشه وكذايا. بالله شوف لي المنظر هذا والقرى هذوك اللي في نص الجبل. شوفوا ذا الجبل يا جماعه، طالع بزاف، شغل القمه تاعو ما تبان منه من الضباب. شوف انا الناس وين ساكنه، شوف قرقوطي، مش عارف انا الحجر، طريقه هنا مرنكه بزاف، جاية كاع محفره، مش عارف كي دايرة. هنا تصيب اوتيل مسقمك معايا، اوتيل 5 نجوم، والديار اللي حدا كاع مكسرين. يا جماعة والله ما على بالي نسبه الامان في ذي البلاصه. راني رافد كاميرا كبيرة ندور بها، تسمى قادر في اي دقيقة يجي واحد يضربني، يدي الكاميرا ويروح. يا جماعة اكتشفت بلي هنا راهم دايرين حفلة للدراري صغار تاع المنطقة ولا تاع القرية هذه، وهنا موراها direct راهم يبيعوا شعر البنات. Hello. Thank you. يا جماعة ما كاينش اللي ينتقدني يقول لي انت كبير وتشري شعر البنات ومش عارف انايا. هذا ما شريتوش انا يا جماعه، سرقت لواحد طفل صغير فما. كملت شعر البنات يا جماعه، وهنايا كاين manège يلعبوا فيه دراري صغار وكذايا. يا شعر البنات صح كليت وكانت زعاقه وكذايا، بصح impossible راح نلعب في ذا ال manège. لك تقال على ال cut، بحال ندير cut ونلعب في ال manège، impossible يا جماعه. شوف طول وعرض العب في manège ما جاي شي، والله غير علامه. باغي نعاودها، باغي نعاودها يا جماعة هذه الفعاليات. ولا خليني قال لك سافر، قال لك هالسفر. يا جماعة صاير خلونا من لعب الذر تاعهم، قال لك manège قال لك. يا جماعة لقيت واحد ال restaurant هنايا حلال في الطريق، خلونا نجربوها مع بعض ونشوفوا اكل الشوارع تاعهم كيفاش داير. يبيعوا فطائر هنا بالفرماج وكذايا، راني باغي نسيها، شفتها من بعيد غيرتني، قلت خليني نسيها. Can I get one of these? راهي دير فيها في الفرن يا جماعه، راهي تحمي فيها هنايا، خلونا نقارعوا لها وانت طيب. Thank you. How much? والله تقول اختها لابنها يا جماعه، احنا قام زيرين وجيههم، مش عارف هذا. بعد يا جماعة على الحانوت تاعها باش ما تزعفش، قاعدة تخزر فيا بالمارق، مش عارف علاه. بس خلونا نجربوا الفطيره تاعها، بسم الله. بسم الله، خلونا نجربوا الفطيره تاعها. جماعة الله يكرم النعمه، حرفيا عجينه وفيها الفرماج تاع الصابون لداخل، بصح الحمد لله على النعمه. وانا نقول على الحانوت فارغ، باينة باللي فارغ، ما كاش اللي يجري. هذه عندها 5 ايام. كاين واحد الكلب هنايا او جايني، ها ما خصكش الكسرة بالفرماج. والله غير راهو ياكل، خلينا نعطيها له يا جماعه. جماعة الحمد لله جا ذا الكلب وكلاها، لانه حرفيا ما تنتكلش، حرفيا ما تتكلش ما تتكلش. كنت راح ناكلها بالسيف باش على جال النعمه، باش ما نقيسهاش، بصح جا الكلب ذا والحمد لله نكسبوا فيه اجر. كملت الرحلة تاعي في المدينة تاعهم اللي تقول برازيل وما فيها والو يا جماعه، فيها غير كل فعالية الدراري صغار دوك يلعبوا، ودوكا رجعت l'hôtel تاعي. صباح الخير، هذا ورينا نوض من الرقاد وعلى ظهري غير نص الثلج طاح في المدينه، وعلى ظهري فان اليوم راني رايح دوك شوية راح نروح، راح ندير check out، نروح المدينة اللي موراها. وانا كي كنت قاعد في دي المدينة الثلج سبحان الله ما طاحش، غير قررت نروح طاح الثلج. انا دوكا راح نخمل قشي ونوجه المدينة الزوجة direct، باش ما نطولش عليكم ونختصر عليكم الوقت، خليني نديكم الحدث الجاي بالخف. اوبا جماعه، ما وصلتش المدينه، راني في نص الطريق للمدينه، بصح لقيت هنا واحد المعلم سياحي راهم يتصوروا عنده. شوف العواد، شوف العواد، شوف العواد، هربوا هربوا. شوف شوف هرب له العود، شوف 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 مسكين. خلونا نطلعوا لفوق ونشوفوا ذا المعلم اللي يصوروا عنده complet. جماعة راح نشرح لكم القصة ورا ذي البلاصه، كل مرة راح نشرح لكم. ها عندك الرجل الاخضر الشرير، هذا الرجل الاخضر الشرير يبغى يسرق الطفل تاع ذي المرة وين هي زحفانه مسكينه، وهذو راهم باغيين يلعنوا هذا، يطلقوا عليه اللعنه، ولكن هذو صدوا لهذا معايا باش يدافعوا عليها. وهذا هو الملك اللي واحد ما يعرفش باللي ابن هذه المراة هو وليده، باللي هو الامير. وفي النهاية الام هذه ولات هي الملكة ولات عايشه مع وليد الامير، والملك هذا ضحى بنفسه باش ينقذ وليده من الرجل الاخضر. المصادر ولا ذو الصوالح من جبتهم من راسي يا جماعه. المنظر مرعب، ولكن خليني نسي نصور هنا. ها ريحت محمد في القلب، هذا قلب الجميع واحد دار j'aime و abonné. يا جماعة تمشيت شوية من ذاك المعلم السياحي وتلقيت هذه القلعة المهجورة هنا ومبلعينها كاع، وراح ندخلوها في رحبه، لازم ندير لكم تجارب. احسن ما نشوف ما كان والو. بسم الله يا ربي ما كاش la police ولا عفسه. شوفوا يا جماعة معايا القلعة جاية مهجورة complet، خلينا ندخل نكتشفوها. خرجنا جنة هنايا ولا كش واحد راقد ولا عفسه هكا، يا جدوك مكسرة كامل. شوفوا كي دايرة جاية كاع شنابر هنايا، وشنابر كاع مكسرين مكسرين حالتهم حاله. خلينا نطلع لفوق، كاين سكاليات هنايا فوق مكسره، خلينا نطلع. بسم الله، قادر ذو سكاليات يتكسروا بيا normal وننقلب. بسم الله يا ربي ما لقيت واحد عايش هنايا. هنا كانت les toilettes، انا مش عارف. وهذه هي طلعنا القمة تاع القلعة. ماهيش باغي نتمشى هنا في ذا الجليد لاني خايف نتمشى في ذا الجليد ودف نلغى تحت، وانا الصراحة ماهيش مستعد. بصح واحد راه عيط لي غاد مش عارف على ويزق عليا. هنا واش كاين؟ هنا ما كان والو غير شنابر مكسرين كما كنتم تشوفوا. الهبطه تاع السكاليات تخوف، imaginez تتنقرف تطيح في ذي الحفرة direct وتطيح برا من deuxième étage دوف. المهم يا جماعة خلونا نخرجوا، خلينا يجوني la police ولا كاش عفسه ولا الراكه. hop là، اوه خلينا نروح المدينة اللي موراها. هوب وصلت هنايا وراح نجرب الفعاليات. الكلاب يسوقوا بيا، الناس ساقوا بيا، ال moto ساق بيا، الطيران طار بيا، دوك بقى غير الكلاب يسوقوا بيا. خلينا نجرب الفعالية مع بعض. بسم الله، نروح نتبطع في المايه ونخلي الكلاب يسوقوا بيا. كايا تكي، ها قلعوا قلعوا الكلاب، قلعوا الكلاب، قلعوا الكلاب. والله غير راهم يجروا 200. let's go. hop là، مش عارف لاني حس روحي طاغيه، الكلاب يجروا بيا انا ندور عايش بيا. يا جماعة انتم كي راكم؟ ان شاء الله التجربة عجبتكم. انا نسوق هنايا كلاب malgré الطريق برنكه شوية، كنت متوقع طريق افضل شغل تكون الثلج وكذايا، بصح normal الموجود من الموجود. كلاب تفاولها يا جماعة. اي انا صوالحي كاكا ما يصدقوش. شوف ولاد الكلب كي جات فيا مبغاوش يجروا، عندهم ساعتين وما يجروا، جات فيا مبغاوش يجروا يخزروا فيا. الزح انا خفت مشي وما خاف، دوك نخرج نجري معاهم خوفتني والله. انا بغيت نجري معاهم، شوف كانوا يجروا دوكا، شوف دوكا استرجلوا. خلاص وصلنا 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 وصلنا، خلاص انتهت رحلتنا بالجري بالكلاب، تجربة زي الزفت. أوه. وصلت l'hôtel يا جماعة بعد الفعالية تاع الكلاب. صح قبل كل شيء يا جماعة باغي نحكي لكم هذا الموقف صار لي دوكا وانا ندير في ذيك الفعالية تاع الكلاب. جاني واحد كي شافني نهضر بالعربية قال لي انت عربي؟ قلت له انا من الجزائر. قال لي والنعم في اهل الجزائر، حلمي اني اجي الجزائر. انا كي قال لي حلمي اني اجي الجزائر قلت له مرحبا بك، كاش ما تسعق ولا رانا هنايا، مرحبا بك في الدولة تاعك مش عارف انا. قال لي لا انا ممنوع ندخل الجزائر لانه عندي جواز اسرائيلي. بعد قلت له انت اسرائيلي؟ قال لي لا انا فلسطيني بصح عندي الجواز الاسرائيلي على جال باش ندخل كاع الدول وكذايا. يا جماعة السيد مش فلسطيني، كان هو وصاحبه كانوا زوج، في زوج اسرائيليين عندهم جواز اسرائيلي وينسبوا رواحهم للفلسطينيين. فلسطين، يقول لك بلي انا فلسطيني، ومن الهضرة تاعهم ولا ومن الكلام تاعهم يبانوا بلي مش فلسطينيين يا جماعه. اللهجة تاعهم ماهيش فلسطينيه، والعربية تاعهم ماهيش واصله حتى لهناك، تسمى باين بلي ماهوش فلسطيني، ياكم معايا. من بعد قال لي انا نحب الجزائر ونحب اهل الجزائر، بصح كاين دولة نكرهها. قلت واش هي الدولة هذه اللي تكرهها؟ قال لي اكره السعودية والخليج. وانا كي قال لي كيما كان يا جماعه، تقول بديت نتقلق، لانه على بالي بلي صهيوني. كون قلت له بلي انا سعودي، قال لي انا احب السعودية ولكن الجزائر ما احبها، راك معايا؟ تقول ما يهضرلكش في وجهك، ما يقدرش يقول لك بلي ما نبغيش الجزائر في وجهي. يكون يقولها لي في وجهي على باله بلي ندخل في بالدماغ ولا كش من دلو، راك معايا؟ من بعد قال لي يا جماعه، انا كفلسطيني نحب نسرق، نحب ننهب، نحب نقتل، نحب نسرق اهل الخليج، نحب نكره العرب، نكره هذا، وقاعد يضرب اسم فلسطين. انا من الاول على بالي بلي ماهوش فلسطيني، لانه العربية تاعو نعرفها كي دايره، و already متعامل مع فلسطينيين، نعرف فلسطينيين وناس ملاح، راكم معايا؟ بصح العفسة الايجابية الوحيدة اللي ديتها من هدرته complet انه هذا الصهاينة ما يقدروش يدخلوا الجزائر وما يقدروش يدخلوا لبلادنا، الحمد لله. حتى الطيارة تاعهم ما تقدرش تفوت فوق بلادنا، راكم معايا؟ اسمها ممنوع على اي واحد اسرائيلي ولا عنده جواز اسرائيلي يحط رجله في الجزائر، راكم معايا؟ ممنوع عليه. والمعلوميه، ممنوع يدخل السعودية وممنوع يدخل وقيل القطر، وكاين بعض الدول العربية اللي ممنوع يدخلهم. المهم خاوتي، اعطونا ارائكم في الكومنتات، راح نقراهم كامل. وما تنسوش اذا عجبكم الفيديو like واشتراك في القناه، وراهم جايينكم بزاف فيديو شابين. بقى لي غير نقول لكم كان معاكم كايجي، السلام عليكم.